السلام عليكم، أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم BM Chan. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة BM Chan. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية BM Chan. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين جديد في الترموديناميك، ولكن بداية بغيت نشير واحد جوج ديال النقاط اللي هما مهمين، لأن كاينين بعض الإخوان عاد باقيين التحقوا بالقناة ودائما كيسولوني على لي زيكزارسيس وعلى لي دوكيمون اللي كيكونوا في القناة فين يقدروا يلقاوهم. وكما قلت إخواني، الفيديوهات اللي قدام ما بقاوليش لي PDF و لي زيكزارسيس اللي درتهم، ولكن من شفت الإخوان دائما كيلحقوا على هاد لي زيكزارسيس وليت كنديرهم في لو درايف، ولو درايف كنخلي لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون. دونك يعني الإخوان اللي على سبيل المثال باغيين التمرين ديال اليوم اللي غادي نشوفوه، غادي ان شاء الله ينزلوا غير لا ديسكريبسيون، غادي تلقاو لو لين ديال لو درايف ويمشيو يتيليشارجيوه من لو درايف. بالنسبه للتمارين إخواني، كما قلت لبعض الإخوان، هاد التمارين كنحاول نكتبهم انايا وكنحاول نديطاييهم، لان في بعض الاحيان كتلقاو دي زيكزارسيس اللي كيحاول يجاوب على واحد السؤال ولكن الجواب ما كيكونش مديطايي، يعني الإخوان ما كيعرفوش لي زيتاب ديال ديمونستراسيون كيفاش دزنا من واحد ليطاب لواحد ليطاب. داكشي علاش كنحاول في هاد لي زيكزارسيس اللي كنزلهم في القناه ان يكون داكشي ديطايي والاخوان يتبعوا كل مرحله ويعرفوا كيفاش دزنا من مرحله لمرحله. هذه بالنسبه للنقطه الاولى إخواني. بالنسبه للنقطه الثانيه، كاينين بعض الإخوان وصلوني بعد لي كومونتير، كما شرت سابقا إخواني كيوصلوني بزاف ديال الايميل، ما يمكنليش نجاوب على كاع الإخوان وعلى كاع التمارين اللي كيوصلوني. داكشي علاش كنقول لكم إخواني، الا كانوا بعض التساؤلات اللي هما خفافين ولا بعض الاسئله اللي ما ياخذوش بزاف ديال الوقت، كنحاول نتجاوب معكم، ولكن كاين بعض الإخوان اللي كيصيفطوا لي 3 4 ديال التمارين وكيبغيو انني نصححها ونصيفطها لهم. هذا ما يمكنش، لان العدد اللي كيوصل راه ما يمكنش كاع كل سؤال او كل تمرين نجاوب عليه. وبعض الإخوان كذلك كانوا ينتقدوا، ما كاين حتى شي مشكل، يعني مرحبا بالانتقادات ديالهم. بعض الإخوان كيقول لك انك كتقرا لي زيكزارسيس، دونك انا كنحاول الإخوان انني كنكتب لي زيكزارسيس ونديطاييهم وكنحاول نشرحهم، ماشي كنقرا، كنحاول نشرحهم. يعني نقدر انني ما نديطاييش انا لي زيكزارسيس ونحاول نشرح لكم، ولكن ما غاديش تكونوا تشوفوا معايا وشنو راني كنشرح. داكشي كنفضل انايا الإخوان اللي كيكونوا متبعين لا فيديو يشوفوا شنو راني كنقول، وفي نفس الوقت يعرفوا كل ايطاب كيفاش خرجناها. دونك هذه هي النقطه اللي كنت باغي نبينها للإخوان اللي كينتقدوني. وبالنسبه للإخوان اللي كيقولوا لي زعما استاذ، انا ماشي الاستاذ الإخوان، انا دائما كما قلت لكم كنحاول انني نشارك معكم داكشي اللي كنعرفو على حساب القدرات ديالي. وبزاف ديال الإخوان اللي متبعين القناه كيصححوا لي، كيخليو لي كومونتير، وكنفرح من الإخوان زعما كيتبعوا لا فيديو كيحاولوا انهم يشوفوا واش داكشي اللي كنقولوه صحيح ولا كيفيريفيو. بشحال من مره الإخوان كيخليو لي دي كومونتير ومشكورين على هاد لي كومونتير، كيصححوا لي الاخطاء ديالي. دونك هادو هما إخواني جوج ديال النقط اللي كنت باغي نشير لهم قبل ما ندخلوا ان شاء الله في التمرين ديال اليوم. ما تمشيوش بعيد، ان شاء الله من بعد الفاصل غادي نبداو التمرين ديال اليوم. اذا كنرحب بكم مجددا إخواني اخواتي. كما قلنا سابقا، التمرين ديال اليوم غادي يكون في الترموديناميك. غادي نحاول ان شاء الله نزرب باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف، ونبداو ان شاء الله بلينونسي ديال l'exercice. Une mole de gaz parfait subit les transformations réversibles suivantes. État 1 à l'état 2, compression adiabatique. État 2 à état 3, dilatation à pression constante. État 3 à état 4, détente adiabatique. État 4 à état 1, refroidissement à volume constant. Donc كما لاحظتوا إخواني أخواتي، عندنا 4 ديال لي ترانسفورماسيون في هذا التمرين هذا. غادي إن شاء الله نحاول ناخذ لو لازير. دونك هاد 4 ديال لي ترانسفورماسيون غادي نحاولوا نشوفوهم اون ديتاي في لا بروميير كيسيون من غادي يطلبوا منا اننا نريبريزونطيو هاد لو سيكل. نكملوا لينونسي ديال التمرين.
chaque état est défini par la pression PI, la température TI et le volume VI, I variant de 1 à 4. On appelle gamma le rapport des chaleurs molaires ou le rapport des capacités calorifiques. On a la capacité calorifique à pression constante ou on a la capacité calorifique à volume constant. On définit petit a VA à la V2 ou petit b V4 à la V3. Donc on a les paramètres qui mettent le rapport de volume. Donc la première question, nous représentons donc sommairement le cycle sur un diagramme de Clapeyron, ou là le diagramme PV. Donner les expressions de la pression, du volume et de la température pour les états 2, 3 et 4 en fonction de P1, V1, T1, A et B. Calculer numériquement ces valeurs. Ou la deuxième question, les travaux et chaleur échangées pour toutes les transformations subies. Préciser notamment le sens des échanges. Donc, بالنسبه للكيستيون الثانيه اخواني اخواتي غادي نحاولوا كما قال لكم الاخ ديالنا هنايا غادي نكالكوليو غير لي طرافو وانتم ما شاء الله غادي تحاولوا تحسبوا لنا لي شالور ايشونجي باش حتى لا فيديو ما تكونش طويله بزاف. دونك بالنسبه لي دوني ديال لو بروبليم عطاونا غاما ايغال 1,4 P1 égale 1 fois 10 à la puissance 5 Pascal, A égale 9, T1 égale 300 Kelvin, B égale 3 ou CV égale 20,8 joules par Kelvin par mol. Ou la constante ديال le gaz parfait كنعرفوها كاملين هي R كتساوي لنا 0,3145 joules par mol par Kelvin. دونك هذا بالنسبه لينونسي ديال ليكزارسيس. قبل ما نمشيو ان شاء الله يا اخواننا اخواتي نشوفوا لا كوريكسيون غادي نعطيو واحد لو بتي رابيل على لي ترانسفورماسيون ادياباتيك وشنو هما لي زيكواسيون اللي كنخدموا بهم وكيفاش نقدروا نديمونطريو هاد لي زيكواسيون الى كانوا على سبيل المثال تلفوني. دونك كما كتعرفوا يا اخواننا اخواتي une transformation est dite adiabatique si elle est effectuée sans aucun transfert thermique n'intervient entre le système étudié et le milieu extérieur. يعني مما كيكونش عندنا واحد لي زيشونج donc de chaleur ou le transfert thermique ما بين le milieu ou le système اللي عندنا ou le milieu extérieur كنهضروا على une transformation adiabatique. وفي لو كا ديال une transformation adiabatique يا اخواننا اخواتي عندنا ثلاثه ديال لي زيكواسيون اللي نقدروا نخدموا بهم. دونك كنا شفناهم في تمارين سابقين ديال الثيرموديناميك ولكن ما فيها باس اننا نذكروا الاخوان كيفاش انطلاقا من واحد ليكواسيون نقدروا نجبدوا لي دو زيكواسيون الاخرين. Donc en combinant PV à la puissance gamma égale à une constante avec la loi du gaz parfait, PV égale à nRT, on obtient d'autres formulations de la loi d'évolution adiabatique réversible. Donc هذا هو l'objectif ديال هذا لو رابيل هذا. دونك غادي نبداو اخواننا اخواتي بليكواسيون الاولى. ليكواسيون الاولى خصنا نكونوا عارفينها PV à la puissance gamma égale à une constante. Donc غادي نحاولوا انطلاقا من هاد ليكواسيون ولا لوا ديال لو غاز بارفait نخرجوا لي دو زيكواسيون. Alors, on a PV à la puissance gamma égale à une constante, ou qu'on a un PV égale à nRT. Donc, on a deux équations اللي عندنا معروفين. Donc, إلا درنا إخواننا أخواتي l'équation الأولى على l'équation الثانية، يعني هاد l'équation على هاد l'équation، غادي تصبح لنا PV gamma على PV égale à une constante على nRT. مزيان؟ Donc, غادي نسامبليفي بلا بريسيون من هاد الجهة. غتبقى لي غير غاما تبقى لي في على بيسونس غاما على في اللي هي في على بيسونس غاما موان 1 ايكالا اون كونستانت ديفيزي على تي. علاش؟ لان ان ار حتى هما دي كونستانت، يعني لا كونستانت ديفيزي على ان ار غادي يكون هاد لو رابور هذا غادي يكون كامل كونستانت ديفيزي على تي اللي هي ماشي كونستانت، وبالتالي غتصبح لي ليكواسيون ديالي هي في à la puissance gamma moins 1 égale à une constante à la température. وبالتالي TV à la puissance gamma moins 1 égale à une constante. Donc هذه هي l'équation الثانية. بالنسبة l'équation الثالثة يا اخواني اخواتي غادي نبداو بنفس الطريقة. PV à la puissance gamma égale à une constante وعندنا PV égale à nRT. متفقين؟ دونك إلا ضربت أو درت à la puissance gamma في l'équation الثانية ديالي غتولي لي P à la puissance gamma V à la puissance gamma égale à nRT à la puissance gamma. وندير l'équation 1 على l'équation 2 غادي نجبر أن PV à la puissance gamma divisé على P à la puissance gamma V à la puissance gamma égale à une constante divisé على nRT à la puissance gamma. دونك غادي ندير لي simplification ديال le volume à la puissance gamma غادي تبقى لي غير
P à la puissance 1 moins gamma égale à une constante divisée à NR à la puissance gamma T à la puissance gamma. وقلنا هذا لو رابور هذا غادي يبقى لي une constante لأن le nombre de moles ou la constante ديال le gaz parfait ce sont des constantes. وغادي نتلقى l'équation الثالثة ديالي اللي هي T à la puissance gamma P à la puissance 1 moins gamma égale à une constante. Finalement, les équations qu'on utilise pour une transformation adiabatique est PV gamma égale à une constante, TV gamma moins 1 égale à une constante, ou T à la puissance gamma P à la puissance 1 moins gamma égale à une constante. مزيان وحتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا كملنا لو بتي رابيل ديالنا بالنسبه لا ترانسفورماسيون ادياباتيك. كنشوف ان لا فيديو كان شويه طويل، راه ديجا وصلنا ل 12 دقيقه. داكشي علاش غادي ان شاء الله اخواني اخواتي غادي نوقف لا فيديو في هذا الوقت هذا ان شاء الله، وفي لا فيديو اللي جاي غادي ندخلوا ديريكتومون في ليكزارسيس ديالنا. دونك نتمنى منكم اخواني اخواتي انكم تسجلوا هاد لا ديمونستراسيون، لان هاد لي 3 زيكواسيون كما قلنا مهمين في الثيرموديناميك و بارتيكوليرمون ملي كيكون عندنا دي ترانسفورماسيون ادياباتيك. وان شاء الله في لا فيديو اللي غادي تكون من مور هاد لا فيديو ديريكت غادي ندخلوا ديريكتومون في ليكزارسيس ديالنا ونحاولوا ان شاء الله نابليكيو هاد دي زيكواسيون. دونك نتمنى لكم التوفيق اخواني اخواتي، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.